وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع على الأرض فطيبوا بها نفسا وإنه ليأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأغلافها. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله تعالى في القرآن الكريم والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم إنا نسألك عيشة تقية وميتة سوية ومرضا غير مخز ولا فاق. اللهم لا تهلكنا فجأة ولا تأخذنا بغتة ولا تعجلنا عن حق ولا وسيلة. اللهم إنا نعوذ بك من الشك والشقاق والرياء والسمعة في دينك. لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا